بسیار یکی صحبت بوم که شودی گوتی از خسته بوم که چه یکی نظام شنه یکی شوانه انسانت رقم هی برای خودم عالمی تیتو چیتو هاوی چیتو که نساهو جنکه کدیل ویده گوتی هاوی چطور بکه گوتی هاوی که فلان امبراطوریه يعني امبراطورية دیگه که فلانیه ای باش قلت خو جانده قلت خده ماشي فقير عرض ممية قلت كتشاوي كتش بيجي قلت عرض بسيطة شكون بزعمته كان بتاعي الثلاثية كان بظلامته بس عرض دمت قلت نوفي ثلاثي ورقلت كذا يعني هالشكل مرحلة فيلا عند عوائل هنا نهو الفيلا موجود الفيلا وعند عرض دي او عرضات دنا خلقي جنترونجي الدنيا كترونجي كوريترونجي عرضات دنا عالمي هم ضيف مزاجهم بتعرضات دنا خلقي هذا كارثة هذا كل تشتكي دي الدولة عالمي هذا مخالفة عقوبك هي عقوبك الشديد باشا تو تشتي تو عرضات دنا عالمي او شي كنا كشاوي وجناوي وكرعي وخزموي نظام كيما بس ده عرديدتي كاسني بيشتغل بالتلاعب بمال عامت كي تو تشتي تو كي تو بچنده باشا تو بوشي في لعبة في قانونت كي هذا كاسني فان انسانا بدا تباش ترسيني بتعوكت ارب خدي نوي تاين هما كبشب جاي جنكوي تعالت ورقلتو قاشت نظام كيما يعني صحبات كارثة بعدين دليمات صوجت ما لازم ام خوب زفرنا بخوي صلاح كان جرى كادي تماشي خوب كان ميزانية عراقي او باري 2010 يكيبوا من ذا معلوماتي يعني مصادريتونش باش دبوا بيجن خد بكل احتمالا ميزانية عراقي هنجي ميزانية مصري لبنان اردن سوريا هم هي ميزانية عراقي هنجي ميزانية وان 4 دولتا مصر 75 مليون ولبنان 5 مليون سوريا 24 مليون الأردن 5 مليون كان ميزانية عراقي هنجي ميزانية وان هر 4 دولتا مجتمعا هي يعني ميزانية هر وان 4 دولتا ناجي تنجي ميزانية عراقي صالك بله هنزانم زدي وفيوا بوري ديني تكرين عراقي وديمايكا وهيواج ديني كبو معاش رئيس وزراء عراقي يهيفا كينجي 6 سالانه رئيس امريكا راتب رئيس جمهورية عراقي يهيفا كي هنجي 2 سالانه رئيس امريكا يا ستار طبيعي في شكلي اتا ميزانية امريكا جيبيتها في الادابل نسبة ما كردستان دي بحث كان كميزانية ما ميزانية ما عندي سوريا بشك زيادة سوريا 14 محافظة 24 مليون جيش وعسكر وكذا هي اف ميزانية تتا في كردستان مثلا 3 محافظين يوما بترا يا سوريا بس طبعا ما اصلاح السفونه بكانوا بوارجها بكان ماني تيرانا كصعبت يعني اصلاح السفونه قد بالي ما قلت هندم مليار تخصيص كريم قلت يا باب اصلاح السفن وقد سفن ديتنا عراق الكردستاني بختي خدي حتى دي مايكل اذا قانون قال لي بسلمانه لازم ام خب زفري نفا لازم ام قياده ابي حكمتك ام همي بزفرين جارك هذه الخو مكافحة وان تشتبكين هكا والله وبالله ثمني في باهظة ولا عوائل بالبرس مسؤول كيف أرضي توزيعك ولا أما بقى مولوي أما صحبت ما شافها نبي الدنيا كارثة رئيس فرنسا دوسير موظفك تعين كرن الأواخو البلدية
وقت يعني مدير بلدية باريس آن يوجي محكمة بديل و خدا زنين كده چلي كان چه بسرين ولنم خراست كان يعني مكافحة تأخيرة كان قيادة وام همين خلا فهلن دس باوينه افي وضعيه هم درست كان بيك و دا ملت ما نعرف دا ثماني ندين دروا تشناش تسري خو خيشان نيناش تسري الفوضى اذا دام دمر ما خد بالك بحث كربي رئيس وزراء اليابان رئيس وزراء اليابان وقت انتخابات الدعايات انتخابي بخل كرقوتي اكاد شو مسألة حكمي از دي قواعد امريكي راكم اليابان السلي اساسي عالم دنگ خدايه نه بسلمان اجي انسانه که وثنيه بوذيه ان كونفوسيوسيه وقتها كسر حكمي رئيس وزراء بري اليابان بري خدايه نشا تنفيذ كت قواعد امريكي قلت بانازي جاشتي مع حكمي في دعايته افضفت مني قتاي قلت ما مني بو الشعب خو قلتي مني قلت كيف جامع حكمي قواعد دراكم افرو انا شم ما تشبي جافت خصصت كم بمدرهين قال شعبي جافت خصصت كم معاش الجرم قلت ابا استقاله منه بشو مال اخو بو ما تدفي قلت انا او تشتاس بيجاشتي مع حكمي انا شم تنفيذ كم از خنا دريخم دراوين بيشوا چنكي ده بمخاين ابا شو مال اخو خوزي وان اخلاق وان جهبا ابا كو حكم بسلمانات كانوا عالم اسلامي حتى غربي يعني انت جوانبتين جوانب باش وقت ما قلتين يعني او 4 سال حكمت كان رئيستون يجي باش دولة ماشي 4 سال مواكيوبن هناك وان عراقبات هناك وان هم الشورات كانوا بيش دائما حكم جواكيوبن بنما دي ممنون مشوه 4 سال وش تسارك اخو هيجي نفسه تشتي يعني بكن برا خب في خمينه في دماء في كذا واكن انسانة راست ودرج بانه ورا ميزانية عراق هنجي چهار دولتها بشتي هنجي ترابي دينا بكي ولا عجزي كفتيه طبعا دي دينا كد وقت معاش رئيس وزراء هنجي 3 سال رئيس اكبر دولة طبعا دي دينا كد وجاوي جودة ولا حتى دمائك حال ما افيا وضع ما اجاشت في مرحلة وحتى في احزاب الاسلام يجي اوان فعلا تشويه صورة الاسلام كرت تماما والله الثلاثينات قرني بري في قرني وحتى في وان تيارات الالحادي زرال الاسلام ندايا تشويه انجفان احزاب